رائعه و كتستمتع بها في كل وقت. تحياتنا للزوجه ديالك نعمان. هي سند كبير للفنان نعمان الحلوم. نعمان الرقي ايضا في الكلمه، في اللحن، في اختياراته. نعمان ما يمكنلكش تشوفه زربان في عمل. نعمان دائما تياخذ وقته، تياخذ وقته، تيسافر ليه، تيختالي بنفسه، لانه تيحترم جمهور كبير وعريض كيحبه وتيحترمه، لانه تطلع الاعمال نعمان الحلو. فهو مطالب بالجوده، مطالب بالجمال، مطالب بالسمو. فكنظن بان مسؤوليه كبيره، وكل ما دققنا وكل ما عطينا اشياء جميله الا وكانت المسؤوليه على كتف الفنان صعيبه. وبغيت فقط نشير ان الوسام اللي تسلموا من يد صاحب الجلاله محمد السادس الله ينصره كان وسام استحقاق كبير ويستحق فنان من طينه نعمان الحلو. اكيد مجد اليحيوي، المعجبه بنعمان الحلو، اكثر اغنيه في هذا لو باركور ديالو الكبير اثرت فيك وكتفرح مجده ملي كتغنيها ولا ملي كتسمعها؟ انا شفشاون كنلقى فيها اشياء قريبه لي بزاف لقلبي، لكن امانه عليك يا مركب كانت بدايته علاقه كبيره مع الجمهور، كنا حبيناه من خلال امانه عليك. كي لا ماركي لو بوبليك ماروكان. تماما، امانه عليك اللي ذكر امانه عليك يا مركب الا وتفكر انطلاقه نعمان الحلو. ما ننساوش، ما ننساوش، نحيو الرائعه لطيفه رأفت. اكيد تحياتنا لطيفه رأفت اللي كتبنا على القناه الاولى. وضروري تهدينا مقطع من امانه عليك يا مركب هذه المره بصوتك. حقدها مجدك. وانا ملحنية زعما. عطينا على الضوء. ولكن على العموم غادي ندندنوا فيها. ان شاء الله يخليكم مجد اليحيوي. عمرني ما غنيت لشي فنان من غير التراث، لكن نحاول اليوم. هذا كبير هذا. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. تبارك الله. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الف شكر. امان عليك يا مركب وصلني لبلاد المغرب. امان عليك يا مركب وصلني لبلاد المغرب. ريحني من غربة اعوام وفرح قلبي يا مركب. امان عليك. أمان عليكم. أمان عليك. أمان عليك. يلا مانا. أمان عليك يا مالك وصلني لبلاد المغرب. أمان عليك يا مالك وصلني لبلاد المغرب. ريحني من غربة أعوام وفرح قلبي يا مركب. أمان عليك. أمان عليك.